دلهم الليل وارخى البدر ضوه وكل نجم تعدل في اصطفافه يوم مرت ولا شخص تفوه غير رمشي فلت مني رفافه كنها تجرح الصمت وتنوه للملا بن حقيقتها خرافه وصفها في متاهاته يتوه ألف لفة ومليون التفافة كل زين حواليها مشوه وكل زين إلى من جاد تافة تنزع الحب من صدر الأخوة وترجع اللي تشابه الاختلاف تعدل اللي مزاجه بالقهوة وتشبع اللي محلاه الكنافة وتسلب الشاعر المشهور جوه وتصبح الشعر والجو وغلافه كنها الدين في عهد النبوه وكنها الفتنه بعصر الخلافه قاسيه قاسيه مثل احساس الابوه ومتعه الذنب لحظه اقترافه جفنها منحنى شارع تهوه ورمشها في امتداده بالغافة وخدها من نداه يطيح نوه يجمع البرد والغيم والنفافة ودون ما أحسب العلم وعلوه أصغر شوي عن بنت الزرافة انثناها يزيد الخصر قوة وانحناها على مثلي كلافة تخفي الخوخ لأن الخوخ توه مبطي النضج لو موسم قطافة فارد ثمرتين وهي تصوه متعب الغصن ومعذب لحافة لو تحاول تموه ما تموه لا تموه ولا مخلوق شافة ولو تسولف تقول إنها التأوه كل شيء حواليها تعافة وكل حلو بها فارق حلوه نعنبوها على العشاق آفة يوم أقفت بلا قلب العدوه كن نهر التلاف طنبه ضفافة تنزع الفاضلين من المروه وتملي الفارغين من اللطافة كم سامي تجره من سموه وألف عفن ترده من عفافة وكم شاعر إلى من غاب جوه صارت الجو والشعر وغلافه.